المدينة الشريفة المنورة المكرمة أبوه عبد الله وكان كاتب تنا بأخوله بني علي من الطائفة النجارية ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سكمه وشكوى ولما تم من حمله صلى الله عليه وسلم سلم على الراجح تسعه اشهر الكماليه وانا الرمالي ان ينجلي عنه يرسد حضرت امه ليله مولده اسيا ومريم في نصفه من الحظيره القدسيه واحدها المخاض فولدته النبي صلى الله عليه وسلم نورا يتلا له صلى الله عليه وسلم ادروا علينا من سنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله <سلام عليك> يا رسول سلام وعلى ايتك <صلاح> يا <عليك> حبيب سلام وعلى ايتك سلام وعلى دلالك وعلى ايتك حبي يا عروس الخافقين يا مباي